واخيرا حنا وصلنا دابا البنات، حنا وصلنا لشركة ديال داسيا وشركه ديال رونو. غادي نشوفوا ان شاء الله اش غادي يعجبنا. عجبتنا شي حاجة فباين داكشي ما كرهنا، ما عجبتنا شي حاجة غندوزو عاوتاني للماركات الاخرين كما كتشوفوا معنا. اسبيط نهبط هانتوما البنات. ما عرفتش وقيلا ما سديتش الطوموبيل مزيان. والمهم كما كتشوفوا صراحة انا كتعجبني هاد كليو 5 صغيرة بحال هكا، ولكن انا غندخل نشوف شنو كاين في السوق. حتى هاد الداسيا مزيونه اللي كتكون على هاد الشكل هذا. المهم البنات انا غادي ندخل نوريكم كلشي. حتى هاد الداسيا القديمة مزيونه، داسيا سانديرو ستيبوين دقيقيه ومزيونه زعما، واخا داسيا كيقولوا عليها مسكينه غير ولكن ماشي مشكل. نشوفوا الا كانت تتوالمنا شي حاجة. يلا البنات دابا غادي نخليكم ان شاء الله، غادي ندخل وانا نرد عليكم. كيديروا شي اصلاحات هنايا، المهم هاد الاصلاحات هنايا داكشي علاش. يلا نشوفوا. ها بابا قول لهم شي حاجة بابا. الله يرزقنا ويرزقكم النجاح، امين يا رب العالمين، كلها صغيرها وكبيرها، الله تيسير للجميع، امين. ايوا حنا غادي نشوفوا شنو واقع، نشوفوا شنو واقع ونردوا عليكم. يلا bon courage. السلام عليكم بنات، اهلا وسهلا. المهم كما كتشوفوا معنا هاد الطوموبيل هادي، صراحة انا وقيلا غادي نقرر ناخذ كليون، لا وقيلا رونو غناخذ. المهم الثمن ديالها كيبدا من 15 حتى 23 مليون. المهم كاينه هادي وكاينه هاد الزريقه مزيونه، شوف هاد الزريقه جاية ملكية مزيونه. كاين هاد الزرقه ولكن انا ما عنديش مع الزرق بزاف، دغيا كيطلع في الراس. الوان اللي كيجوني انا عمليا، نشوف هادي ميغا non كليو، حتى هي كليو، هادي كليو وداك ال gris كليو، وهادي ميغان. ميغان حتى هي الثمن ديالها كيبدا وقيلا من 18 وانتي طالعه، علاش من 18؟ انا ضايخه ما ديوش عليا. 25 وانتي طالعه، 25 خاوية وكيبقاو عليك باش تعمريها. اشنو هي العمارة؟ نقول لكم البنات فين كتبدا العمارة. الفلاش، انا نقول لكم العمارة شنو هي. العمارة كيبقاو عليك لاله، كيبقاو عليك هذا العمارة شنو هي؟ كيبقاو عليك هذا électrique، frein à main électrique، tablette anche، climatiseur، régulateur vitesse كيكون يعني مزوز شي شويش، وداك الشيء راه راكم عارفينه. المهم انا بالي عاوتاني مع هادي وهادي. انا دابا جالسة كنشوف واش غناخذ كليون non كابتور، هادي ولا هادي. المهم انا هانتوما معايا، بدلت الراي في الداسيه، ما بغيتش الداسيه، غنشوف دابا غير كابتور هادي. المهم هانتوما معانا. ايوا البنات كما كتشوفوا معانا هاد الطاسيه مزيوزه وداروا لها العقل، كبرات وداروا لها العقل. المهم كما كتشوفوا هاد الطاسيه هادي، كاين داك كليو 5 ديال ال gris شنو كنت وريتكم الزرق. داسيا هي فيها هاد الزرق مزيون، non هادي ماشي داسيا، ها هي داسيا فيها هاد ال bleu marine، بحال bleu marine. شوفوا شحال مزيوزه غزاله مزيونه. اجي نشوفوا هاد الداسيه هادي، هذيك ال orange اللي حدا بابا وماما حداها، شفتوها؟ غادي نوريكم هادي اللي كنت باغا نشري هادي deux années، ولكن صافي طلعت ليا في راسي حيت جربتها في الطاليان. ما المهم شوفوا هادي مزيون هاد اللون، شوفوا حتى هادي خلاص ديال الطاكسيات. شوفوا هاد البيضة وشوف هاد ال orange، هاد اللوينه البنات اللي عمرو شافوا هاد ال orange شحال من يضر شحال مزيون فيها، ولكن هاد اللوانات دغيا كيطلعوا في الراس، نصيحة ما تاخذوهمش. هاد الكحيحله électrique. يلا هانتوما معنا، انا مازال كنشوف شنو غادي يعجبني وشنو ما غاديش يعجبني. السلام عليكم. المهم وقيلا انا عجبتني بحال هادي ان شاء الله. هي دابا بابا جالس كيتيستي فيها، تنشوفوا واش غادي نتوالموا في toutes les autres options. المهم كما كتشوفوا فيها la tête ouverte، يعني tête ouverte كما كنقولوا بالايطاليه، فيها السطيحه. المهم هذيك راها سطيحه معريه OK، وكتغطى ايضا كما كتشوفوا. بابا كيعري وكي هذا فيها ال cuir، يعني داخل فيها ال cuir، داخل فيها الاخرى اللي هادية ما فيهاش ال cuir، ما فيهاش السطح، وبزاف les autres options اللي داخلين في هادي. داخل فيها هاد اللعيبه، هاد ال brillant اللي كاين هنايا، هذا كما كتشوفوا هذا بحال المراية داخل من هنا. وهذه une version ما فيهاش هذوك اللعيبات، فيهاش هذا الذهبي، هذا النقري. هو المهم جوانط تا هما مبدلين، هادو في شكل وهادو في شكل. المهم حنا جالسين كنشوفوا. المهم كما كتشوفوا معنا داخل فيها الطابليت ايضا، ولكن هادشي راه كتزيد يزيد الماء زيد الدقيق. وفيه هادي حتى هي écran اللي à perte. الاخرى حيت حنا كنبين خاصنا نشوفوا الفرق ما بين هادي وهادي، هما نفسهم غير هادي toutes options، يعني جميع les options اللي فيها كاينين. والمهم انتم معنا تنشوفوا واش غادي ناخذ. ايوا من بعد ما اتممنا المهمة باذن الله بكل نجاح، دابا حنا غاديين ان شاء الله بحول الله العلي العظيم اننا نعمروا الكريشه، لانها الكريشه خوات، وهانتوما معانا. المهم حتى نوريكم المفاجاة شنو قضيت الغرض. اللهم يسر.